كاس العالم ماشي غير كرة القدم، راه اكبر مختبر نفسي في العالم. في كل ماتش كاين اللاعبين اللي كيحارب الضغط النفسي، كاين اللاعبين اللي كيحافظ على التركيز ديالو في وسط بزاف ديال الغوات، كاين اللي كيدخل الملعب بثقة كبيرة، كاين اللي كيتغلب على الخوف والتردد. ولكن الحاجة اللي كتعلمنا كرة هي ان النجاح ما كيجيش بالموهبة بوحدها، كيجي بالانضباط، بالتدريب، وبالقدرة على الاستمرار حتى ملي تكون الامور صعيبة. وزيد عليها ان حتى اكبر النجوم ما كيقدروش ينجحوا بوحدهم، حيت قوة ديال الفريق كتفوق قوة الفردية. والاهم من هذا الشيء كامل هو ان السقوط ماشي نهاية الطريق. اكبر المنتخبات كتخسر واكبر اللاعبين كيغلطوا، ولكن الفرق الحقيقي هو شكون كينوض من جدة وجديد وكيكمل الطريق. في الحياة بحال في كورة، ماشي المهم شحال من مرة طحتي، المهم شحال من مرة وقفتي وكملتي. شنو هو الدرس النفسي اللي تعلمتيه دابا من كرة القدم؟